صباح الخير مشاهدينا ومتابعين لقاءاتنا معكم، ولقاء طبي بامتياز بيجمعنا مع دكتور جورج جوفاليكيان. جوفاليكيان اوكي، جربت يعني قد ما في. لا عملت منيح. يعني قطعت هيك اي انه معلوم. باسابل. بساب. نحن كثير بننبسط وعن جد دائما سعيدين باللقاءات معك. بدي اذكر المشاهدين انه حضرتك رئيس قسم الامراض الرئويه والعنايه الفائقه بمستشفى الروم، وحضرتك معنا اليوم لنحكي عن موضوع الساعه. نحن بنعرف على غيار الطقس، ونحن هلا على ابواب الخريف، ودائما بالربيع وبالخريف بتبلش تتحرك الحساسيه، ومع الحساسيه بتصير في سعله بنفكرها يمكن عابره يعني رح تقطع عابره بيقولوا، ولكن بتمد وبتصير كرونيك او مزمنه، وهيدا الشيء اللي بيزعج. وانا يمكن من الاشخاص اللي بعاني من هذا الموضوع. بنزعج كثير على الهوا من هيدا القحه، وبعرف انه في شريحه كثير كبيره. it is common صح يعني؟ It's very common. it is very common. وشو اسبابها؟ خلينا نحكي بالبدايه شو هي السعله الكرونيك ليكي لحتى نفصل اول شيء، ده موضوع كثير كبير بقى، حنجرب نختصره ونحطه تحت عنوانين اساسيه. في اللي انت تفضلتي فيه هو السعله المزمنه، هلا بنعرفها، وفي السعله غير المزمنه اللي هي الاكيوت اللي بسموها ايجو اذا بدك هلا، يعني اللي هي عاده بتكون نتيجه التهابات ميكروبيه، فيروس او بكتيريا او الذي هو. هدول اسمهم اكيوت كاف، هدول معروفين فيروسات، الارجح هن الاسباب الاساسيه بالاخص بهالوقت من السنه، وقت اللي بغير الطقس، لانه بيصير العالم على البرد بتضب وبتسكر والى اخره. اللي حكينا هون ايام الكورونا كثير، ما هيك تسكير وما تسكير، نفس المبدا يلي له علاقه بالانفلونزا مثلا هلا الموسم، واللي حيعمل مشاكل كثير اللي علاقه بالسعله. دونك اول كلمه بدنا لحتى نتفق كلياتنا، السعله مش مرض، السعله هي عارض، سيمتوم. انت بتسعلي، سبب السعله هو الاساس. صح. وهون اللي معظم اللي بيوقعوا بالمشكل هو انه بيجربوا يعالجوا السعله، ما تعالج السعله، عالج سبب السعله. اساس السعله متشعب ومتعدد، وله علاقه بالديفينيسيون اللي حنحطها، تعريف السعله. السعله المزمنه هي سعله صار لها بين عم تحكي 8 ل 12 اسبوع لحتى تصير تسميها سعله. هالقد، مش انه بدها تكون بالقليله شهرين، لا بده يكون بالقليله عندك 8 اسابيع من السعله المتواصله، ما ضروري تكون كل الوقت ولكن مش عم بتروح لحتى نحطها باطار السعال المزمن. اقل من شهر ونص بنقول اكيوت، اكثر من شهرين كرونيك. في بعض الفيروسات اللي بيقدروا يعملوا سعله مزمنه، ما في لزوم نفوت فيهم هلا. لانه هلا تنروح على قصه السعال المزمن. السعال المزمن انت قلتي على ضويتي على ضويتي على شريحه سعيدة كبيره انك اخترت هذا الموضوع، لانه هيك بركي بستفيد من لا اكيد ان شاء الله الكل بيستفيد، بس لحتى جرب فصلها، لانه معظم الناس بيستغربوا انه يا اخي نفس الادويه ليه ما عم نتحسن، وايام نتحسن اكثر من ايام. لانه السعال المزمن كثير ايام بيكون عنده اكثر من سبب عند نفس الشخص. اوكي. ومن هيك بيكون عم بيعالج سبب مش الثاني، وحنحكي عنهم. طيب سعال مزمن عرفنا انه بده يكون في فتره زمنيه محدده لنقطعها لنصير نسميه سعال مزمن. اوكي. اثنين، في شريحه كبيره من السعال المزمن بتيجي تحت عنوان التحسس والربو. حساسيه هون بتزكم، هون بتصوفر، بسموها حساسيه الربو. صح. فالفرق بالحساسيه مش شو هي، نفس الحساسيه بس بالرئتين، لانه بيكون في عضل على الاصابات بيشدوا، بيصير النفس بضيق ومنصوفر، بيسموها حساسيه الربو. فوق لانه في شرايين بتزكم، بيصير عندنا تزكيم، بنسميها حساسيه العاديه. مرتبطه بالسينوزيت هيدي بتصير ولا نتيجه غير كمان، موضوع؟ لانه زكمنا ورموا الانسجه هون، المزاريب الجيوب سكرت، ببطل يصرف الجيب السينوس، بيربى في ميكروب، بصير في عندك سينوزيت او التهاب مزمن بالجيوب، وفي كمان التهاب حاد والتهاب مزمن بالجيوب، مثل ما في سعله حاده وسعله مزمنه. طيب لنرجع على العنوان الاساسي، سعله اسبابها بالمزمن. العنوان الرئيسي اللي كل العالم بتفكر فيه هو تحسس. هلا كمان بغلطوا العالم، لانه في عندك نوعين من السعله اللي بتسموها، نحن بنسميها اذا بدك irritative، يعني يا اما شيء عامل لها حركش فيها هو عنصر حساسيه،
وهي مش عند كل الناس. يعني انت في يكون عندك حساسيه مثلا على البسينات، بسينات وعندك اذا بسينة فتي وما على بنعرفها. بيت انت في قطر بسينه بتصيري بتزكمي وبتسعلي، انا ما بيأثر فيه اذا ما عندي حساسيه على البسينات. اوكي. بس انا وياك اذا فتنا على محل في كتير غبره او في كتير دخان او بنصير بنسأل انه هذا عنصر ازعاج irritant. سو الفرق بين الالرجين والirritant هي الفرق بين عنصر تحسس عند بعض الناس وعنصر ازعاج عند كل الناس بدرجات متفاوته. اكيد. يلي عنده حساسيه ومش معالجها مزبوط، اي عنصر مزعج irritant بيزعجه. مثلا الاسيد، مثلا الرفلو، هذا انا برايي مرض العصر. عم نحكي على عناوين اساسيه، التحسس عنوان اساسي، الارتداد الاسيدي، ارتداد الاسيد من المعده هو عنصر كمان اساسي، وبكتير احيان بيصير بجد ما بيكون اساس، يعني ما هو اللي سبب السعله بس هو بيكمل السعله. بعطي مثل، انا اليوم جيت ولقطت فيروس وجربت وصرت مزكم وعم اسعل وشحره وزلاعيمي والى اخره، على قوه السعله بتصيري بتعصري معدتك وبتعصري معدتك بصير بيطلع الاسيد، وحسب قديش الفالف السفنكتر قوي بيقدر يضبط ولا ما بيضبط، فبيرتد الاسيد طلوع، قد ما بيطلع طلوع قد ما بيعمل لك عوارض. شيء على الان بزلاعيمنا او هالسعله المزمنه، او منزكم حتى لانه الاسيد بيطلع وبخار الاسيد بيخليك تزكمي اسيد. هالقد. صح. بصير في عندك انت كل عناصر اللي بتخلي السعله تضل موجوده وتكمل، لانه كل ما بنسعل كل ما بنعصر كل ما بنسعل كل ما بنكمل، وبصير عندك سعال مزمن. فوالا سيركل فيسيو. ولحتى نفكفكها بدنا نكون واعيين لكل هالامور لحتى بعدين نقدر نوصل لنتيجه بالعلاجات لحتى ناخذ النتيجه المطلوبه. وهون كمان شغله كثير مهمه، لانه نحن بطبيعتنا البشر بنحب كل شيء بسرعه. بدي اخذ حبه وصح. عرفت علي؟ اذا طولت القصه وعلاج بده فتره طويله وما بنسمع الكلمه او ما بنلحقهم، ونحن الاطباء عاطلين بهالموضوع، انا من العاطلين بالعاطلين، ما بياخذ دواء which is a problem. مختصر المفيد، بيصير في عندك انت ضروره كشخص عنده هالعارض السعلة تتواصلي وتعملي شراكة مع طبيبك لحتى تفهمي أساس الأسباب اللي عملت السعلة، لتاخذي العلاجات وتعرفي أي متى بتتوقعي تحسن حسب الأسباب اللي أدت للسعلة، وبتصيري بتساعدي حكيمك يعرف إذا كان معه حق ولا ما معه حق بالأسباب هي الموجودة. لأنه عن جد يعني هلأ قد ما في يعني عوامل معقولة تأثر فينا كتير بسهولة نضيع نحن. بس هلا ما بعرف كمان انتم بعتقد صعب عليكم تقدروا تشخصوا، لانه يمكن انتم منكم عم بتشوفوا هيدا الشخص عم بيتعرض لبسينات، عم بيتعرض ل بيسهر مثلا هو كل يوم بمطرح مسكر ومنه في تهوئه مزبوطه، هل هو عن جد ما بيقدر يكون بهالانفيرونمون اللي كثير مليء بالدخان والتلوث؟ يعني واحد عن جد هو بده يعرف لكن حاله، احنا ما هيك؟ عندنا 4 اسباب اساسيه بلبنان بتخلينا نكون عرضه اكثر نعمل مشاكل بتخلينا نسعل. اولا نسبه التدخين بالمجتمع اللبناني مهوله، يعني مزعجه قد منا عاليه، ما في الا كم دوله بالعالم يمكن بيدخنوا اكثر منا، وهيدا عيب علينا كثير مؤسف هيدا عيب علينا، نحن شعب كتير مثقف صغير مفروض. يعني ايه صاروا ما فيني خبرك. يعني كان قبل ما شوفي حدا هلا يسترجي يدخن تحت شوفي هلا المشكل له علاقه كمان بالفيبينج ولا صار الايكوس كتير ولا هين غيره، انه يعني بقلب صاروا البيت. لا والاعلام انتم عندكم مهمه كمان. صح. الاعلام مش عم بيكون شوي متقاعس بانه يضوي على انه في خطوره من هدول اللي نحن مفكرينهم منهم مأذيين، وخصوصا الباسيف كمان. الباسيف. يعني انا ما بدي ادخن بس انه حد عم بدخنه. من هيك عم اقول لك عندنا 4 مشاكل اساسيه على راسهم، هو التدخين، الثاني هو التلوث. بتقولي اوكي ما بندخن، موتورات. بس امبارح انا نازل من صوب بعبدات عم بتطلع فوق بيروت مشي غيمه سوداء صفراء لون مزعج. طيب هذا كله عم تنفس، وبس تصيري بقلبه ما بقى تشوفي انت صرتي عم تنفسيه. اصبح التلوث هو جزء اساسي، ونحن عم نزيده موتورات وسيارات فالته وكل حدا على راسه، وللاسف ما بيعرف انه حتى الشخص اللي عم يعمل هالشيء ما في انه عم بيأذي عائلته واللي بيحبهم. 3 نحن في عندنا مشكله له علاقه بالسمنه. نحن بالاخص الرجال بلبنان نحن بناكل مأخر عشيه وبنشرب وبنعمل كرش، فبنصير بنشخر وبنقطش نفس وبنعمل رفلو ابنيه. الابنيه بتصير تعمل سعله لانه هالمنطقه هون بتاكل خبيط، فمن اسباب السعله اللي بيعرفوها هي الابنيه. برافو. و4 ستريس.
مع انه نحن ما عندنا ستريس بلبنان، ما بعرف أبداً. يعني انه شوي يمكن كثير شوي غريب. عمل لك بتعرف شوي امبارح صغيره. كنا عن جد هيك بجلسه يعني بالمجتمع، هيك بيقولوا سيدات المجتمع، كنا مجتمعين وكنا عم نقول، كنا قبل نقول هيدا الحكيم منه شاطر انه ما عرف شو بني الستريس. كنا عن جد نستغرب انه شو يعني ما عرف شو بني ستريس. بعدين لما تنضج وتشوف مع خبرات الحياه بتعرف انه ستريس اساس كل شيء، حتى الامراض صحيح. المزمنه المستعصيه. بتحس انه بيعلي لك نحن لو الضغط، كنا بخربط 100% النبض، وبيفتح باب سكري، المعده، بيطلع ضغط، الرفلو، رفلو. وبتصيري تفرزي سكر لانه بدك يا تخانقي يا اكزاكتومون. تحاربي، وبتتعبي البنكرياس تبعوتك. كل هدول، وبتاكلي وبتشربي وبتتخلقي على 100% العالم حالك. بتدخن زياده صحيح. ايه طبعا ستريس حتى هو المرض المخفي. انا برايي من هيك ستريس هو من الاسباب الاساسيه اللي يعمل ريفلكس الاسيد يلي صح. بيعمل لنا سعله وبنفوت بهالديباجه كلها. يعني اللي انا عم جرب اقوله انه نحن كمجتمع عندنا مشاكل بتصير على الشخص، بتعمل لك عارض مثل السعال. شفتي وين صرنا؟ والعلاج لازم يكون علاج مجتمعي، علاج له علاقه بكيف نحن بنتعاطى مع بعضنا، كيف كلياتنا عندنا مسؤوليه تنكون نحن منيح والسيركل الصغير تبعنا منيح، عندنا مسؤوليه نهتم بمحيطنا كلياته. طيب دكتور، التشخيص اكيد بصير من خلال فحص سريري، واكيد اذا بيتطلب الامر فحوصات صحيح. مرافقه كمان. خلينا نحكي وحكينا اكيد كمان بالبدايه عن الاسباب، عن العلاجات. انا بدي احكيك عن حالي، انا ما بحب اخذ ادويه ولا بحب اعطي اولادي ادويه. انا عندي ماشين بحط اوكاليبتوس دايما وقتها يغير الطقس يعني الشهر المقبل. كثير بنظف لاولادي بهيدي ما يملح البامب. يس. البامب عظيمه اللي هاي. يعني بصير بقول انا خليني جنبهم. صحيح. بس بالاخر مرات كثير بنضطر ناخذ انتيبيوتيك لانه بدنا نرجع على المدرسه، ما فينا نطول بالنا على العلاج الطبيعي وعلى مريم نور يلي بنوجه لها تحيه. نرجع من المدرسه لانه بيجيبوا معهم الفيروس من المدرسه. شو صح. بتعملي؟ بس انه فينا نحن نقول خلينا نبلش بالعلاجات الطبيعيه ونطول بالنا، او هل هول الاشياء اللي نحن كلنا، هلا انا حكيت عن حالي بس انا بعرف كثار اشخاص بيعملوا هيدا الشيء، بيغلوا كينا، بينظفوا لاولادهم حتى مع انه بطلوا ببيات، يعني بعدهم عم بيتبعوا هاي الطريقه انه مفيده بمطرح من المطارح، ولا لا في مطارح اتس الارمينج يو شود سي ا دكتور. لكن رح اعطيك جو شوي مفصل لانه مهم. اول كلمه انت قلتيها اساسيه هي الوقايه. في عنا اساليب وقايه هي الاساس، واذا ما عملتيها مش رح يمشي الحال. كل شيء في ادويه بتاخذيها مش حتعطي نتيجه. شو يعني وقايه؟ يعني مثلا فيتامين ما د، بناكل مأخر فيتامين عشيه. لا هدول هلا نحكي عنهم. لا رؤيا لا عم نحكي وقايه. نحن ستيل دو في، نمط حياه. ما بناكل مأخر، ما بنشرب، ما بنتقل عشيه. في اكل بيقدر يفتح باب المعده يعمل لنا ارتداد اسيد. بننتبه على وزننا اللي هو مرض العصر كمان. الهواء اللي بنتنشأه يكون نظيف قد ما قدر الامكان، هذا حكينا عنهم من شوي. هدول كلياتهم هن اساليب وقايه لنمط حياه. اثنين، بدنا نحكي على انت تفضلتي متممات غذائيه، فيتامينات، اوكاليبتوس، مي وملح. ايه في قصص معروف انها بتفيد، في قصص انا برايي ما بتضر يمكن بس ما بتفيد كثير. اوكي. اذا ضيناها فيتامينات طالع نازل مش حنستفيد زياده، فينا نعمل مشكل لحالنا. لازم يكونوا باشراف طبيب. من ناحيه الاوكاليبتوس ما بيضر ابدا، ما عندي مشكل تستعمليه. تنظيف الانف بالمي وملح كثير اساس. ليه؟ لانه نحن مفروض كلنا نتنفس من منخارنا. منخارنا عنده 3 وظائف. منخارك بفلتر الهواء وبيدفي الهواء وبيرطب الهواء، بينزل على الروايه مثل ما الروايه بحبوه. وقت اللي بتفتحي تمك لتنفسي كلنا الضرب. كتير اساس انه منخارنا يكون صحته جيده، وهدول من الاسباب اللي بيساعدوا. من هون مشاكل الدخان وغيره. 3، انا بالنسبه لي بده يكون في شراكه بينك وبين طبيبك على نتاكد ما في مشكل انت معتبرتيه طبيعي او انا هيك وهو بالحقيقه بيعكس تحسس مثلا. يعني كنا عم نحكي تحت الهواء على الاولاد، الله يخلي الاولاد كل العالم، انه والله بيجي الخريف بيصيروا بيزكموا بيحسسوا وكذا. ايه لانه عندهم يمكن حساسيه. صح. عندهم حساسيه على الغبره، الدست مايتس، الاكاريان. يعني عندهم حساسيه يمكن على فطريات، يمكن على بسينات، يمكن على كلاب الذي هو. وبالتالي فينا نعمل نحن تشخيص لشو معقول يكون عندهم حساسيه، لانه في علاجات اليوم فيك تخلصي من الحساسيه مش بس تعملي لها سيطره وكنترول. ومن هيك واو. انا برايي اذا بدي اوصل مسج لكل اللي عم يحضرونا،
انا بعرف انه الصيدلاني تبعولكم اللي صار له جاركم وبتحبوه 20 سنه وبيحبكم عن جد، ولكن القصه مش بس انه بندق له او بندق لها وبيبعث لنا دواء، بيبعث لنا دواء حساسيه ولا رشه من هون ولا هيدول منن بهالبساطه. كثير ايام يمكن، ولكن بكثير احيان كمان مش هيك، ومش هذا اللي لازم يصير. شراكه جيده بين المريض الطبيب والمريض والطبيب والصيدلي. المسؤول عنه اللي بيعرفه كمان، هي اللي حتأدي لحتى نعمل وقاية، إذا صار مشكل نكشفه بكير، والعلاج يكون علاج للفترة المطلوبة وباللي مطلوب فقط، مش أكثر من هيك. طيب حكيت عن علاجات بيتخلص منها الناس صار من يشفوا من الحساسية. هيدا أنا يعني اتس بريك إيه. ثرو بالطب لإلي، بعالم الطب، لأنه أنا بعرف إنه الحساسية على العمر، الحساسية لا مدى لا العمر لا. وبتزيد. أنا إيه. هيك بعرف إنه بتصير معك حق. إنه لا لا، صرنا بتصير بنشفى، بتسوق. فينا نحكي بالشفاء من الحساسية. شفاء من الحساسية بستيل دوفي ولا بأدوية لا ولا لا، بإبر ولا بتريتمون؟ بأدوية ويسلم هالتم، بأدوية ويبقوا بإبر سبكوتينيوس. هلا صرتي بتنقيط تحت اللسان أو بحبوب. يعني فيك انت بقلب بيتك على الصبح تاخذي دواكي يلي بعد فتره زمنيه محدده بيكون طبيبك عم يواكب فيها المتابعه وبيعرف تحسن. بتبطلي انت عندك تحسس، ما بقى عندك حساسيه على اللبسان، ما بقى عندك حساسيه على الزيتون، ما بقى عندك حساسيه على البولين، ما بقى عندك حساسيه على الدست مايتس الغبره يلي هن بكل كره الارضيه موجودين. طيب عم بيسالوني بالريجي في شكله المخرج عنده حساسيه كرونيك، اذا صاروا موجودين بالفارماسي شفت بده يروح يشتريها هيك موجود هيك بيشتريها هيك يا توني. كيف يعني شو بدك تروح تاخذ موعد مع الدكتور يعطيك الدوزاج؟ ما شفت هلا توني عن جد بعرف انه اكيد، وانا اكيده انه حضرتك، وهيدي عن جد بقولها وعلى راس السطح بنقولها، من الدكاتره مجرد انك بقيت بلبنان ومجرد انك بعدك صامد هون عن جد، والجسم الطبي كلنا بنفتخر فيه، وانا بعرف قديش كان في هجره، واكيد صحيح. بعرف انه اكيد حضرتك وكل المشاهدات والمشاهدين بيعرفوا الجانب الانساني فيك طاغي، بس كمان في اطباء ما عم بيرحموا الاشخاص، يعني بياخذوا من اللي قادر قد ما بياخذوا من اللي مش قادر، وصرنا بنعطى الهم. كنا قبل يعني صحيح ما نعطى الهم، نقول انا انه بتقطع ماشي الحال. هلا في عنا اقساط الاولاد وانت بتعرف يعني كل شيء صرنا بنحسبه. وفي كمان غير انه كانوا يعني هلا بفتره الوباء، هلا ان شاء الله نكون قطعناها، هلا عم بينحكى انه رجعت، لازم نعمل حلقه ثانيه عن عوده كورونا مش عوده المدارس. عوده كورونا بقى صاروا يخافوا العالم، وصارت هابت، يعني صار واحد معود انه لانه كان يخاف يروح على المستشفى ما بده القط كورونا، ويخاف يروح عند الحكيم في كثير عجقه وما بده القط من حدا شيء. صارت عن جد ابيتيود انه يلا بحكي مثل ما قلت الفارماسيان جارتي صار معها نفس الشيء، امي ما هي عندها خبره. صحيح. بتعرفي ليه؟ كل هول الفاكتور. بتعرفي شو الفاكتور الاساسي بهالقصه كلياتها؟ انه اللي عم نحكي عنه منه بمعظم الاحيان مرض عضال، مش عم نحكي نحن على مشكل مأذي، نحن عم نحكي على مشكل مزعج. سعل المزمنه كرونيك كاف هي ازعاج، عرفتي علي؟ بس تزيد عن حدها شوي بنصير لا لازم نعمل شيء، ولكن بكثير احيان من هيك في كثير ناس بيعتبروا انه انا نوعي هيك، انا نوعي دائما صوتي بشحري، انا نوعي دائما ما بشم. خيي ليه ما بتشم؟ ما ليه عندك منخار المفروض تشم. لا من انا وصغير، لانه من انا وصغير بنعتبر انه ذس از نورم، هذا الطبيعي، ولانه ما صار عندي شيء عاطل انه انا نوعي ما بس هو كل ما شخصنا بكير كل ما كانت الفاتوره الطبيه اصغر. هيدي هي يعني اكيد شفت توني يعني بتكون بشيء صغير بينحل بهالقد بصير بدنا لا عمليه أكيد. مثلا. بس هيدي برجع بقول انا دائما يعني السر انا برايي بانه شخص يتحسن هي انه يكون عنده شراكه جيده مع طبيبه، لانه اذا ما صار في هالتعاطي هاي، اذا ما اخذ طبيبك وقت لحتى يعرف بالضبط انت شو قصتك، مش حتتحسني. هدول تبعون الدقيقتين والثلاثه برايي المتواضع، يا اما فلتات زمانهم وعصرهم انا ماني منهم، يا اما مش عم يعملوا واجباتهم، عرفت علي؟ وبصير بالفاتوره بتزيد والفحوصات بتزيد وبصير عندنا مشاكل على المدى الطويل. هلا هو اكيد خلينا نقول كل حدا عنده بوان فابل يعني طبعا بصحته وشغله معينه انه دائما طبعا طبيعه البشر. دكتور قبل ما نختم اللقاء مع حضرتك لنحكي كمان عن العلاجات، نحن عن خبره، هلا بعرف بدك تقول لي انت منك طبيبه، بس عن جد عن خبره بنعرف انه دواء السعلي ما بيعمل شيء، ما لازم يعني اصلا ما بيعمل شيء. يعني صار. انا عن جد بحس العسل والطحينه كثير احسن
من رح اقول لك ليه كمان. الدواء السعلي، لان عن جد بلا طعمه. صحيح. بعتقد بس الكودايين، يمكن هلا ما عمل دعايه، لان الكودايين هي ماده، لا ماده موجوده جينيريك. ايه ما لها رح افسر. انت اذا اليوم بنرجع على اللي حكينا بالاول. سعلي عارض، سبب السعلي هو اللي بدنا نعالجه. اذا كانت سعلي تحسس وعملنا واجبتنا نعرف التحسس، فيك تعملي سيطره على الموضوع. بناخذ ادويه تحسس. ادويه التحسس في منهم بيجوا سبراي بالانف، في منهم بيجوا حبوب انتي هيستامينز بناخذهم، في سبرايز انتي هيستامينز وفي سبرايز ستيرويدز كورتيزون، وبالتالي وطبعا تغسيل الانف والتنظيف، وهدول كلهم يعتبروا من الادويه اللي بيساعدوا على معالجه التحسس. في كاتيجوري ثاني من الانتي لوكوتراين وغيره. في عندنا نحن ادويه بتساعد لنعمل سيطره على مشكل التحسس. هذا اذا ما قدرنا شلناه للسبب. حكينا على الادويه اللي فيها تشيل السبب، مثل ديسنسيتايزيشن، تخلصي من التحسس. هدول بيمشوا مع بعضهم وبارلل مع بعضهم، وبياخذ النتيجه المريض حسب الحاله تبعيته بوقت معين بيكون فسره الطبيب. اكيد اذا كانت فيرال ما اذا كانت فيرال بدنا بس نعمل سبور ليفتح الانف، بينما لحتى ما نعمل جيوب، ما نعمل برونشيت، ما نعمل ازمه ربو، ما نعمل مشاكل نتيجه الفيروس ننتهي بدنا انتيبيوتيك. هذا كله بده مواكبه مع الطبيب. ثلاثه مثلا حكينا على الاسيد، ما هيك ارتداد الاسيد. هيدا الريفلكس هو تغيير بنمط الحياه اللي هو اساس، مع ادويه بتخفف كميه الاسيد وبتساعد لحتى تنزل القصص نزول بدل ما يطلعوا بالقلب. وبالتالي هدول كلياتهم هن اللي الطبيب هو كونه بيعرفك وبيعرف بروفيلك مضبوط الطبي، بيقدر يعطيكي الخلطه اللي مناسبه مع قد ايه بدنا وقت لنتحسن على كل صعيد. اصبح النتيجه هي شراكه من المريض من ناحيه تخفيف الاسباب الموجبه اللي عم تخلي السعله تزيد، اللي بتزيد ارتداد الاسيد، او التعرض لقصص بتزيد التحسس، او الاريتنس الازعاج مثل الدخان وغيره. كل هدول وظيفتك انت، ومثل ما تفضلتي تنظيف الانف، الاوكاليبتوس، ننظف فلترات الايسيات الى اخره، كله هذا بيساعد. وطبيبك بيكون بيواكب بالعلاجات المناسبه لحتى ما ياذوك ويكون المنفعه منهم اكثر من احتمال الضرر، بناخذ نتيجه جيده. كلمه وحيده قلتيها انت كثير دقيقه، خليني ارجع عيدها. تفضل. ادويه السعله صارت ممنوعه تقريبا، لانه مش الهدف نوقف السعله. الكوديين هو من الادويه والعقارات القليله اللي بتوقف ريفلكس السعله. انا بستعمل بس ما بتعالج السعله، من هيك انا بستعمل الكوديين بتنيمه. بس كون بدي شخص يقدر ينام، لانه ما عم يقدر ينام لانه استوى، لبينما يكون العلاج للاسباب اخذ مفعول. او يطلع على التي في. يعني انا هلا استحيت منك قاعده لازم كان اخذ هذا على ستريس. هلا صارت السعله زادت. اكيد، لان عم نحكي بالموضوع بصير ببطل بالانكونسيون، بصير فايش بالكونسيون. مزبوط. بدي اطرح عليك سؤال وصلنا تحت الهواء عن عم تسال كيف بعرف الفرق بين الكروبكوف والستريبتوكوك لحتى اعرف انه لازم اخذ بنتي عند الحكيم. مش هي اللي حتعرف، الطبيب اللي حيعرف. وستراب مش مزح، ستراب وبكتيريا بدها انتيبيوتيك معين وبسرعه نسبيا لانه فيها تاذي. بقى هيدي انا برايي مش شغلتها، هي شغلتها اذا علاقتها جيده مع البيدياتر تبعولها، مع طبيب الاطفال، تتواصل معه او معها لحتى هو او هي يقولوا لها شو الانسب بحاله الولد اللي هن بيعرفوها منيح. بكل الاحوال صار في تستات مثل الكورونا للستريبتوكوك، لانه بس بيعمل مضاعفات كثير مخيفه. صحيح، ولكن منهم كثير دقيقين، كثير منهم كثير اكيوريت. وبالتالي برجع بقول يعني ليكي كل الاطباء ما حدا منهم يعني فتح عياده الا لما كان حاطط 20 سنه وراه، يعني بين درس وبين تحضير. ما يجربوا العالم كلهم يعملوا اطباء بجوجل، عرفتي؟ مأذي كثير وكثير. مين ما كان في حط ارتكلز على جوجل وكل معلومات فيها تكون صحيحه، خبيره 30 سنه باي موضوع خاطئه. دكتور، انا بدي اتشكر حضورك معنا كثير، وكثير كثير كنت سعيده باللقاء معك. حسيت حالي هلا بدي اقول لك شيء بدك تقول لي لا ابدا. صرت يعني اكتسبت معلومات طبيه اكثر، صرت تصير توصف مثل مرتي بتصير توصف. طب ايه انه مرتك اكيد بدها توصف شوي يعني. صلح لي. شكرا كثير لك واهلا وسهلا فيك. وانا اكيد المشاهدات والمشاهدين استفادوا. على امل لقاء عن جد، لازم نعمل لقاءات اكيد، لا ضروري.
خايفين العالم لا بتعرفي عن هيدا عودة حبينا الكورونا. نحكي اليوم عن السعلة لأنه هلا جينا على الموسم. سيزن هلا عندك مواسم السعلة. الالتهابات الفيروسية والميكروبية والسعال والتحسس، هدول كلياتهم هلا ملاحقين نحكي على الدخان والسداد مزمن بعدين. أكيد لازم. على أمل لقاءات أخرى. بنتشكر إن شاء الله. حضورك معنا. فاصل مشاهدينا ومتابع لقاءاتنا التالية من هلأ لغاية الساعة 11:30. خليكم معنا.